تركيب الجهاز العصبي. الجهاز العصبي شبكة من الخلايا عالية التنظيم ترصد التغيرات وتتواصل فيما بينها، وتتحكم في نشاط الجسم ووظيفة الدماغ في عمليات الأيضية. ينقسم الجهاز العصبي إلى قسمين رئيسيين، هما الجهاز العصبي المركزي والجهاز العصبي الطرفي. تنظيم الجهاز العصبي. يتكون الجهاز العصبي المركزي من دماغ وحبل شوكي. الدماغ هو مركز التحكم في الجهاز العصبي، أما الحبل الشوكي فينقل السيرات العصبية ما بين الجسم والدماغ، ويفسر الدماغ السيرات العصبية القادمة من الجسم، ويرسل سيرات استجابية تمر عبر الحبل الشوكي إلى أنحاء الجسم. يتكون الجهاز العصبي الطرفي من خلايا عصبية طرفية يجمع بعضها المعلومات من جسم وينقلها إلى الجهاز العصبي المركزي، وهذه الخلايا تسمى الخلايا العصبية الواردة. وبعضها الآخر من خلايا العصبية الطرفية ينقل المعلومات من الجهاز العصبي المركزي إلى الجسم، وهذه الخلايا تسمى خلايا العصبية الصادرة. Do you know how we understand when something is hot or cold, or when something is sweet or bitter? Okay, it is our nervous system, which controls all of our senses, like taste, touch, sight, smell, etc. But, do you know what the nervous system is? Okay. Let me explain about the nervous system. The nervous system controls all the actions of our body. It has two parts, the central nervous system and the peripheral nervous system. The central nervous system is comprised of the brain and spinal cord. The peripheral nervous system consists of many nerves, which are spread throughout the body. Let's first understand the brain, its parts, and what they do. Our brain is the most complicated organ of our body. It has three major parts, the cerebellum, cerebrum, and brainstem, which is also known as the medulla. The cerebrum is the biggest part of the brain. It controls our senses, our imagination, and our thoughts. So, whatever we see, touch, taste, smell, think, or imagine is controlled by the cerebrum. The second major part is the cerebellum. It is known as the little brain. It controls our motion, balance, and our ability to learn new things. For example, you can walk without falling because of the cerebellum. Also, it helps with learning any new thing. The third major part is the medulla. It is also known as the brain stem. It does a few things, which are called involuntary actions. It controls our digestion, heartbeat, and breathing. These things happen automatically in our body. We don't have to put any effort here. So now you know about the brain. Can you remember it all? Good. The cerebrum is in charge of sensing, thinking, and imagination. Wow, you're right. The cerebellum is also responsible for muscle movement and control, and it also helps us in learning. Great. You're right about the medulla also. It is running our body from the inside. الدماغ. يراقب الدماغ عمليات الجسم اليومية، ويفسر كمية هائلة من السيالات، ويبلغ متوسط وزن الدماغ عند الشخص البالغ 1.4 كيلوغرام أو حوالي 2% من وزن جسمه كله. والدماغ بالرغم من صغر كتلته النسبية يحتوي على 100 بليون خلية عصبية، وجميعها تعمل كوحدة. أن الدماغ مسؤول عن كثير من السمات التي تميز كل شخص عن آخر، كالأفكار والمشاعر والذكريات والمواهب والعواطف، علما أن معظم الدماغ متخصص لتنظيم عمل الجسم والحفاظ على الاتزان الداخلي. ويتكون الدماغ من أجزاء الرئيسية الأربعة التالية. المخ. إن أكبر أجزاء الدماغ هو المخ، ويسهل تعرفه من خلال طبقته الخارجية كثيرة التلافيف، فهو يتكون من نصف كرة مخية الذين يربط بينهما الجسم الجاثي، وهو حزمة مكونة من محاور خلايا عصبية يقع في الأخدود المركزي العميق الذي يفصل بين نصف الكرة الأيمن ونصف الكرة الأيسر. وتنقسم الأخاديد الأخرى كل نصف كرة إلى 4 فصوص: الفص الجبهي والفص الجداري والفص الصدغي والفص القفوي. إن الطبقة
خارجية للمخ التي تسمى قشرة المخ كثيفة التلافيف، وهي تتكون من مادة رمادية مكونة من أجسام خلايا عصبية ومحاور غير ميلانية لبعض الخلايا. تزيد كثافة التلافيف من مساحة السطحية للقشرة، والقشرة يتراوح عدد الخلايا فيها ما بين 10% و 20% من إجمالي عدد الخلايا العصبية في الدماغ. تتحكم أجزاء مختلفة من قشرة المخ بالسيالات واستجابات الحركية الآتية من الجسم. فعلى سبيل المثال تقع منطقة القشر التي يتم فيها فهم السيالات اللمسية في الفص الجداري، إلا أن هذه الأجزاء ليست جميعها متماثلة في نصف الكرة المخية، فالمركزان اللذان يتحكمان في النطق واللغة موجودان في نصف الكرة المخية الأيسر. أما المراكز التي تتحكم في معالجة الحيز المكاني وفهمه في التفكير العقلاني فتوجد في نصف الكرة المخية الأيمن. وتختلف عن ذلك مناطق في هذه الوظائف عند الشخص الأعسر، إذا يمكن وجودها في أيمن نصف كرته المخية. تقع المادة البيضاء تحت سطح القشرة المخ، وهي مكونة من محاور ميلانية، وهذه المحاور ترتبط مناطق معينة من قشرة بعضها ببعض بمراكز عصبية أخرى، وتتقاطع هذه المحاور أثناء دخولها من الجسم إلى الدماغ. لذلك تتم معالجة السيالات التي تنشأ في النصف الأيمن من الجسم في النصف الأيسر من الدماغ، والعكس صحيح. الدماغ البيني هو الجزء الواقع بين المخ وجذع الدماغ، وهو يحتوي على مراكز موصلة للسيالات القادمة من الدماغ والسيالات التي تغادره، ويشتمل على المهاد، وهو الذي يوجه معظم السيالات العصبية الحسية في اتجاه المنطقة المختصة من قشر المخ. كما يشتمل على تحت المهاد، وهو الذي يساعد في الحفاظ على الاتزان الداخلي ويتحكم في معظم إفرازات الجسم الهرمونية بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. جذع الدماغ يربط جذع الدماغ الظاهر في شكل 4-7 المخ بالحبل الشوكي، وجذع الدماغ منطقة ضيقة تقع تحت الدماغ البيني، ويتكون من 3 أجزاء هي الدماغ الأوسط والقنطرة والنخاع المستطيل. يوصل الدماغ الأوسط السيالات البصرية والسيالات السمعية إلى المراكز المختصة، والقنطرة توفر التواصل بين نصفي الكرة المخية والمخيخ. ويعمل النخاع المستطيل كمركز تحكم في معدل نبض القلب وحركة التنفس، وفي أنشطة أخرى تتعلق بالاتزان الداخلي. المخيخ يقع المخيخ في أسفل المخ من الجهة الخلفية، ويتصف بسطح ذي تلافيف، وهو يساعد على تنسيق عمل العضلات ويستقبل السيالات العصبية الحسية القادمة من العضلات والأوتار العضلية والمفاصل والعينين والأذنين، وسيالات من مراكز أخرى في الدماغ، وهو يعالج السيالات المتعلقة بوضع الجسم، ويتحكم في شكله وفي إبقاء العضلات الهيكلية في حالة انقباض جزئي دائم، وينسق المخيخ الحركات المستمرة والسريعة، فهو يعمل بالتوافق مع جذع الدماغ وقشرة المخ في تنسيق العضلات الهيكلية. الحبل الشوكي الظاهر في شكل 4-8 هو عمود من النسيج العصبي يبدأ من النخاع المستطيل، ويمتد سفليا عبر العمود الفقري ناقلا السيالات العصبية ذهابا وإيابا. ويتكون الحبل الشوكي من طبقة خارجية من المادة البيضاء، ومن طبقة داخلية مكونة من المادة الرمادية التي تتكون من زوائد شجيرية ومن محاور غير مايلينية ومن أجسام الخلايا العصبية. The peripheral nervous system is made up of many nerves, which are present throughout the body. The peripheral nervous system has 2 functions. Some nerves receive information, like when you taste something. These messages are carried to the brain by these nerves. The nerves which take the message from senses to the brain are called sensory nerves. Other nerves carry messages from the brain to the body. These are called motor nerves. They carry instructions from the brain to the body on what action to take. Like, for example, if you were eating chili, which the brain told you was bitter, so now you're doing a spitting action. All nerves are made up of neurons. A neuron has 3 major parts: a nucleus, which is the cell body, dendrites, and the axon. Dendrites take in the electric messages to cell bodies. Axons take the message away from the cell body. So dendrites are like entry to a parking lot,
and axons are the exit route from parking. So, buddy, do you now know why the brain is important? Good. الجهاز العصبي الطرفي. يتفاعل الجهاز العصبي المركزي باستمرار مع الجهاز العصبي الطرفي عبر 12 زوجة من الأعصاب الدماغية التي تربط الدماغ بالرأس والعنق، وعبر 31 زوجة من الأعصاب الشوكية التي تربط الجهاز العصبي المركزي بجميع أجزاء الجسم. تتكون الأعصاب من حزم محاور الخلايا العصبية وزوائدها الشجيرية الموجودة خارج الجهاز العصبي المركزي. يبدأ كل عصب شوكي من الحبل الشوكي بجذرين، جذر ظهري وجذر بطني. الجذر الظهري السيالات العصبية من مكان التنبيه، أي من المستقبلات الحسية، إلى الجهاز العصبي المركزي. هذه الخلايا العصبية مختصة بالتقاطها لمؤثرات كالضوء أو الضغط أو الحرارة، بينما تمر في الجذر البطني محاور الخلايا العصبية الحركية التي تنقل السيالات من الجهاز العصبي المركزي للعضلات والغدد. ويوجد في الحبل الشوكي خلايا عصبية بينية توصل السيالات ما بين خلايا عصبية وأخرى. القسم الحسي. يحتوي القسم الحسي للجهاز العصبي الطرفي على مستقبلات حسية وعلى خلايا عصبية بينية توفر اتصال المستقبلات بالجهاز العصبي المركزي. تتلقى المستقبلات الحسية المؤثرات من المحيط البيئي الداخلي والخارجي للجسم، وترسل للأعصاب الدماغية والأعصاب الشوكية السيالات الناتجة عن المؤثرات الحسية إلى الجهاز العصبي المركزي. القسم الحركي. القسم الحركي من الجهاز العصبي الطرفي يجعل الجسم يتفاعل مع السيالات الحسية. يتكون القسم الحركي من جهازين مستقلين هما الجهاز العصبي الجسمي والجهاز العصبي الذاتي. الجهاز العصبي الجسمي يحتوي الجهاز العصبي الجسمي ضمن القسم الحركي من الجهاز العصبي الطرفي على خلايا عصبية حركية تتحكم في حركة العضلات الهيكلية، أي أنه يحرك العضلات الهيكلية بصورة إرادية. كذلك يستطيع الجهاز العصبي الجسمي هذا أن يعمل أيضا بدون وعي منا في التحكم، كأنه يساعد في الحفاظ على الاتزان الداخلي. الفعل المنعكس. يوصل الجهاز العصبي الطرفي الإشارات بالأفعال المنعكسة، وعمله هذا استجابة حركية مفاجئة لإرادية، وغالبا ما تكون لحماية الذات. يبين الشكل 9.4 الفعل المنعكس للركبة إن الضرب الخفيف على الوتر العضلي الذي يقع تحت الرضفة. ينبه المستقبلات الحسية في عضلة الفخذ الرباعي الرؤوس. ترسل المستقبلات سيالات عصبية عبر الخلايا العصبية الحسية إلى المادة الرمادية في الحبل الشوكي، فتنتقل السيالات العصبية في النهايات العصبية للخلايا الحسية إلى الخلايا العصبية الحركية المتجهة إلى العضلة المنبهة، فتنقبض هذه العضلة. كذلك تنتقل السيالات العصبية في النهايات العصبية للخلايا العصبية إلى الخلايا البينية المثبطة للخلايا العصبية الحركية للعضلة المعاكسة عضلة باطن الفخذ عند مؤخرة الفخذ. فتنبسط هذه العضلة إن انقباض عضلة الفخذ الرباعية الرؤوس بالتوافق والتزامن معا انبساط عضلة باطن الفخذ يؤدي إلى الدفع بأرجل إلى الأمام. هذا النوع من الاستجابة يسمى الفعل المنعكس الشوكي، وتقوم به خلايا عصبية موجودة في جسم دون تدخل الدماغ. الجدول 1.4 تأثيرات القسم الودي والقسم نظير الودي على أعضاء متنوعة. العضو. تأثير القسم الودي. تأثير القسم نظير الودي. العينان. توسيع الحدقة، ضيق في الحدقة. القلب. زيادة معدل نبض القلب، انخفاض معدل نبض القلب.
الأوعية الدموية: اتساع الأوعية الدموية المتجهة نحو العضلات الهيكلية. تأثير ضئيل أو لا تأثير. الغدد الكظرية: إفراز الهرمونات، وقف نشاط الغدد. الأمعاء: انخفاض الإفراز المعدي، ارتفاع الإفراز المعدي. الجهاز العصبي الذاتي: يشكل الجهاز العصبي الذاتي جزءا من القسم الحركي للجهاز العصبي الطرفي، ويتحكم في الظروف الداخلية السائدة في الجسم عن طريق ضبط عمل العضلات الملساء في الأوعية الدموية والأعضاء. إنه يتحكم في حركة التنفس ونبض القلب والهضم ومظاهر أخرى من الاتزان الداخلي. يقسم الجهاز العصبي الذاتي إلى قسمين، هما القسم الودي والقسم نظير الودي. أحد القسمين ينبه والآخر يثبط أجهزة الجسم وفقا لما يظهر في الجدول 1-4. يستطيع الإجهاد العاطفي أو الجسمي أن ينشط القسم الودي، فمثلا تتسبب حالات الطوارئ كالتعرض لهجوم في جعل القسم الودي يحول مسار الدم نحو القلب والعضلات الهيكلية بعيدا عن الأعضاء الهضمية. أما القسم نظير الودي فيتحكم في المحيط الداخلي في ظل الظروف الاعتيادية، وبعد انقضاء فترة التهديد يحفز القسم نظير الودي الأعضاء للعودة إلى نشاطها الاعتيادي، فينخفض تدفق الدم إلى القلب والعضلات الهيكلية. وفي ظل الظروف الاعتيادية يعمل الجهازان معا.